يا جماعه المجموعه اللي موجوده هناك موجوده، المجموعه اللي موجوده هناك قدام المسرح موجوده، والمجموعه الثانيه هتكون موجوده هنا عند الاذاعه. صور سمعة هذا يا ابني بدنا معرضين اسماعيل واحد يتكلم ايش عليك يا سوق والله حلوه الرز الطبقه بالعرض حلوه يا حاج اما انا عارف انزلوا صوروا زي ما انتوا واقفين كده، انزلوا كلام علينا. واللي انتوا عاوزينه جاب لك كل حاجه كل حضرتك خلاص صورنا انا والناس صورنا اهو خلاص صورنا يا عم خد يا مصطفى قول له وريني الكارنيه بتاعك. روح يا احمد معاك. الله ينور اسماعيل. استنى يا عم الناس اللي تعبانه دي. ايوه يا عم عبط بعض رايح والناس اللي قاعدة جوه بصوا يا جدعان كده شويه. مين يا عم دراسة الأرض 10 جرام موجود. 10 جرام تقدر تجيبه اللي معاك في الأرض ساعات في الأرض يا جدعان حاجة واحد تاني حابب يحل اهو كمان اهو واحد حافظ عشان كده انا مقصود معاك. اصبر يا ايمن يا ايمن واحد مقصود بيه كده يا جهاز فين هو عنده في جهاز
اللي عنده جيزه يا جماعه. احمد معاك عندك حتى المايك كام الجنيه فين؟ حط المايك يا جماعه. اللي عنده كده القبض بتاعه احنا عايزينه. اللي معاه جزمه في شريط القبض يجيبه. شريط قبض فاضي مفيش كده ده. معاه جزمه في شريط القبض يجيبه. حد واخد كده يومين ولا حاجه ولا كده. هاتوا بقى خليك. كده يا سمير كده الكاميرا لازم هي كده هو لنا طارق رفع تحت. طارق رفع تحت. كده ياخد ريالات حضرتك تحيه يا استاذ. في تصريح حضرتك اللي هو التعبان حضرتك حتى في عالم لا دي معانا. لكن انا لما جيت مره كنا في حمله كنتوا لابسين كمامات وانا لما سالت البنت انا سالت لقيت مجموعه لابسه ومجموعه مش لابسه. لما سالتهم قالوا لا هم اللي بيرفضوا يلبسوه. يا عم ما تسيب الراجل يتكلم. الكمامات اللي هم صارفينها لبعض العمال للصوره بالنسبه لاي حد جاي اللي مش هيلبسها هياخد جنيه. اي حد جاي يفتش. الكمامات دي غير صح غير صح، واعترضت عليها الامن الصناعي بتاع مديريه حلوان بتاع مكتب حلوان، وجم عينوا الشركه وعينوا الكباين وعينوا الارضيه وعينوا المكن وعينوا الاسانسير اللي وقع. مفيش زائد الكمامات اللي بيجوها ومفيش اماكن تهويه جيده. الشبابيك بعيده جدا عن اماكن التصوير. ولما المراوح شغال المراوح مفيش مراوح، هم قاعدين تكييفات. حطينا التكييفات بتاعها دي مش قاعده. انا اقول لك حاجه. لو واحد هم اللي قاعدين في التكييف ده يستحمل يقف يوم زي ما احنا واقفين في التراب والطمر بحق يوم بس. حتى الميه مفيش واسع نشربها يوم حنفيه ولا حمامات غير صالحه خالص. غير الميه ممنوع. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. خش الحمام بكرنيه. الميه هناك بالجنه الاستعلانات حضرتك زي الارباح. لا ما شغال زي ما هو. حد يخش الحمام بتصريح يا جماعه. انا ادميه بتقول ان واحد يخش الحمام بتصريح. ده كان عنده فيلم ببال. انا ادميه تصريح اهو تصور. هم اللي سامحوا بين البنت اللي عايزين اهو والله اهو صور تصريح. صور نزل يدخل الحمام ومضى عليه الحمام. واحده واحده هذه حضرتك انت فاكرها يا عم. ما عادش تسريح و3 ايام. ما بلاش معايا الورقه دي. ايه انت واحد تعبان. ما يخش لحد دلوقتي بتستعمله. والله يا استاذ. اقعدوا بقى اقعدوا لا توسعوا شويه. اقعدوا. طب اقعد طيب اقعد. بالراحه يا عم يا حنان. اقعد يا عمي. لا ماشي يا عم اقعد يا عم. عن والصعب بتاعت السكه في جواز رئيس اللجنه النقابيه ويفيد ان الاستئناس موجوده لدى الاداره، وبيطلب الموارد البشريه بيطلب تحديد ميعاد لتقديمها، وتم تحديد الميعاد اكثر من مره ومفيش حاجه ثابته. ثواني محمد بهاء انا موقع عم والله العظيم يا جماعه انا فاتح كلم رئيس قطاع الموارد البشريه اكثر من مره وقال له هنحدد ميعاد. المره الوحيده اللي استلمنا فيها جزء من الاستقالات
لبعض العمال كان من شهر 8 اللي فات بعد ما ودينا الاستقاله بقى بس كده. كانوا حوالي 90 عقد او 90 استقاله، بقت العقود ما اتسلمتش ولا الاستقاله. مالناش عقود، لا ما ولا لا صورة من عقد العمل مين اللي بيقول كده؟ كله فساد. وما جينا نتكلم راحوا واخدين مني الورقه اللي مش من حقك تتكلم، راحوا عملوا لجنه غيري، عملوا لجنه غيري. انا مرشح من النقابه، عملوا لجنه هنا من العمال عشان يمضوا لهم على الورق. هو اللي اتقال ساعتها ان احنا كلجنه نقابيه، رئيس اللجنه زي ما حضرتك تعلمي ليه الحق في تفويض بعض العمال في الصندوق ممثلين على العمال. تم ترشيح الاخ ايمن والاستاذ حمدي هاشم، واكتشفوا بعض المخالفات الماليه في الصندوق. ان في جزاءات حضرتك عندك، جزء الغياب والجزء الاداري والجزء الناتج عن التحقيق وجزء التاخير. كل الجزاءات دي ما بتتورطش في الصندوق، ما بتتورطش في الصندوق خالص. الجزاءات دي كلها ما بتتورطش. وما جيت اتكلمت يعقل 3 شركات، مجموعه شركات كده، 3 شركات ب6 معارض، جزاءاتها من شهر 7 الى شهر 12 23,000 جنيه. واحنا اليوم كله اداره الشؤون القانونيه ما بتخلاش من العمال. اما اقول لك ما بتخلاش من العمال اللي بيتم التحقيق معاهم، والعمال الثانيه اللي بتوقع عليهم جزاء. قول لهم يا استاذ مين اللي بيحاول العامل اصلا التحقيق؟ مين اللي بيحول له التحقيق؟ الامن. فرد امن. لا المجرم مش علاقه بالجزء. فرد الامن هو اللي بيعمل كل حاجه. احول شغل اللحظه اللي العامل عنده يكون غلطان، او المفترض ان شؤون العاملين تخطر الشؤون القانونيه بان العامل كذا كذا بحول للحظه. لا ما بيحصلش. الامن اللي بيطلع ده دخل الحمام بدون كلام، الراجل ده بص جنبه. لا كله كده. انا من كده حضرتك مساعد عندي، انا مسؤول دهانات، مساعد عندي تم فرض جزء عليه من الامن انه اسقس دب امام البيت. يعني انا عشان مثلا المرتب بتاعي ان انا ما عنديش صبر، ما عنديش صبر. بعته الراجل بيأسقس دب، المساعد بيأسقس دب، ماشيه السنه كلها، ماشيه مخالفه ثانيه حضرتك ان هو لف بالعمل اللي انا لف حواليه داخل برضه. جاي يمشي قالوا له الشرطه اليوم، قالوا لهم ازاي ابويا ما طلعت، قالوا له اضرب اليوم. فضل واقف لغايه ما الميعاد القانوني جه وطمنت عليها واحد بتاع الناس راح مديني جزء علشان تكتب اخر اخطاء الاداره حضرتك، اخر اخطاء الاداره قبل الاعتصام ان العمال كانت هتعتصم. طبعا اللجنه النقابيه طلبت العمال في المطالب ديت تم خصم 20 جنيه من كل عامل على مستوى الشركه بدون وجه حق. لناس انا هكمل لك لناس تم خروجها مرضي في لجنه خماسيه بمعرفه محمد طلب المنتحل للصبا، وحضرتك تعلم ذلك. احنا قدمنا شكوى فيه محمد طلب ان هو ممثل العمال، محمد احمد عبد المطلب. تم حضوره في اللجنه الخماسيه، والناس دي خرجت، والناس دي قاضت الشركه، رفعت قضايا مننا احنا. فهم عايزين يسووا الموضوع معاهم تسويه، فقسموا 20 جنيه على كل عامل. صندوق وفاء، صندوق وفاء، رئيس مجلس الاداره كلمناه قال لك هيتم ردها، ما ردش حاجه. مش حاجه رد، مش حاجه. المفروض الشركه هي اللي تتكفل بها على نشرب ميه بزيت وجاز. والله ميه بزيت وجاز. راجل حضرتك يصف الشركه بغيبوبه ويتم الاغماء عليه.